وعبر لنا بقى عن شعورك بفرحه احسن لاعب. حابب تقول ايه؟ والله العظيم الحمد لله، يعني احنا من 3 اسابيع بالظبط مستنيين النهائي. يعني بصراحه من احسن النهائيات اللي لعبتها في حياتي والله بصراحه، وتنظيم على اعلى مستوى مستر وليد شعلان ومستر ريشه وكابتن طبعا عشان ما انساش حد، واحمد الشاعر والناس المحترمه دي كلها. انا النهارده مش كسبت البطوله، انا كسبت كل مستر موجود في البطوله بنورة الله والله، ناس محترمه وشرفوا اي حد. وطبعا بشكر كل الناس اللي وقفت جنبنا والناس اللي وقفت جنبنا طول البطوله بصراحه، يعني مش عارف اقول لهم ايه. عملت مباراه ولا اروع ولا اجمل، كنت حاسس ان انت هتكون في جائزه احسن لاعب. والله العظيم انا ما ببصش للجوائز الفرديه قد ما ببص لفرقتي كلها تكسب. يعني اهم شيء زمايلي كلهم بيبقوا لعيبه مبسوطين، مش فارقه بقى. يعني طبعا ليا الشرف ان انا احسن لاعب في البطوله، بس صدقني الجائزه الفرديه دي اخر حاجه افكر فيها اصلا. حبيبي يا محمود، خلي بالك ان البنت بنت البلد ام العيون السود وقعت في حته ولد اسمه كان محمود، تخيل النجم الكبير يا سلطاوي حبيب قلبي والله. وطبعا في المقام الاول بشكر ابويا وحبيبي خالي كابتن شعبان الشعراوي طبعا اللي مربيني، بشكره طبعا ابداعه كله في كل مكان، في النادي في اي مكان اللي موجود فيه معايا. بشكره طبعا وبشكر كل الناس اللي وقفت جنبنا، وان شاء الله باذن الله باذن الله السنه الجايه تكون الطياره في اعلى مستويات ان شاء الله باذن الله. وطبعا بشكرك انت على المستوى الشخصي حبيبي حبيبي والله. تعرف انا عارف انك كلاعب وبحبك بحب لعبك لانك انت لعيب كبير، وبحب الكوره تجيلك لانك انت ليك بجيلك. خلي بالك انا حبيب قلبي. وبعيد عن كل ده بشكر احسن مشجع واصغر مشجع حبيبي ابن كابتن محمود الخواجه حبيب قلبي. ده بص الحته اللي في القلب ده كابتن محمود الخواجه ده حبيب قلبي ربنا يبارك فيه يا رب. حبيبي السلطاوي بجد اللقاء. بشكر كابتن سلطاوي على جائزه احسن لاعب، وهو فعلا يستاهل انه يكون احسن لاعب مع كوره مع عبوره. تحياتي لكل النجوم.